يلا ميسي روح، يلا جول جول. بطل خرب عرضي على هذا الجول. غدا انطلاق العام الدراسي الجديد في العراق، اقرأ المزيد. دروحوا ايش قد بطرانين، شو بسرعة جد دوام ولا افتهمنا شي من العطلة يا ظالمين النفس. لو تموتون ما داوم باكر، ايش مستفاد مداوم من البداية؟ هو انا اول تالي ما راح اقرا. علي باكر ما نداوم احسن، قل له المنتظر وانا راح اقول له المصطفى. ايش عندنا مداومين اول ايام؟ ترى ما يحاسبون. ها صدق واكو عطلة بعد يومين، خل نضرب الاسبوع الاول كله ما نداوم. ايش بيك شوية فكر مثلي، شغل عقلك. بلا زحمة عليك عيني، باكر مو عندك دوام، ما تعوف اللعبة السوالف طايح حظها وتقوم تجهز نفسك. شلون تداوم؟ صير مثل ابن خالتك يحسب 1000 حساب للدوام وهو بعده ما جاي. الله يحفظه ويخليه شبابه. يوم باكر ما حد يداوم، بس المدير والحراس والصجاجة امثال ابن اختك ما يدرسون شيء. انا اعرف ايش عندي مداوم، وراي سنة كاملة خل ارتاح.